حبك يا مريم غاية المنى يا أم المعظم كوني أمنا ابنك أوصاك بنا الصليب أعطانا إياك في شخص الحبيب كالأم الحنونة بك نستعين إزر المعونة للبنين كل ما نرجوك نفوسنا تطيب كل ما نرجوك من واد النحيب نرجوك الحماية من كل الشرور ضع في العناية في يوم النشور يا أم الرجاء والحب الجميل يا باب السماء حبك السبي قالت الأئمة فدينا أراد إن كل نعمة منك تستفاد لا يكن يا مريم حظ العابدين يوما في جهنم مثل الكافرين اظهري سخاك في كل الأحكام إنما أتاك طالب وخام حبك يا مريم غاية المنى يا أم المعظم كوني أمنا افرحي يا مريم حجرك يا الملائكة تسبحه
تبار أرسنوس ونصر بصوت التال القائلين السلام لك يا مريم أم عمانوئيل السلام لك يا مريم خلاص أبنا دام السلام لك يا مريم أم الملجأ السلام لك يا مريم تال الحواء السلام لك يا مريم فرح الأجيال السلام لك يا مريم فرح أبيل البار السلام لك يا مريم العذراء الحقيقية السلام لك يا مريم خلاص نوح السلام لك يا مريم غير الدنيس الهادية السلام لك يا مريم نعمة إبراهيم السلام لك يا مريم لك للغير المضمحل السلام لك يا مريم خلاص إسحاق القديس السلام لك يا مريم أم القدوس السلام لك يا مريم تال اليعقوب السلام لك يا مريم ربوة مضافة السلام لك يا مريم فخر يا هوزا السلام لك يا مريم أم السيد السلام لك يا مريم كرازة موسى السلام لك يا مريم والدة السيد السلام لك يا مريم كرامة صموئيل السلام لك يا مريم فخر إسرائيل السلام لك يا مريم ثبت أيوب البار السلام لك يا مريم الحجر الكريم السلام لك يا مريم أم الحبيب السلام لك يا مريم ابنة الملك داود السلام لك يا مريم صديقة سليمان السلام لك يا مريم رفعة الصديقين السلام لك يا مريم خلاص أشعياء السلام لك يا مريم شفاء أرمية السلام لك يا مريم علمي حسقيا السلام لك يا مريم نعمة دانيال السلام لك يا مريم قوة إيليا السلام لك يا مريم نعمة إليشا السلام لك يا مريم والدة الإله السلام لك يا مريم أم يسوع المسيح السلام لك يا مريم الحمام الحسن السلام لك يا مريم أم ابن الله السلام
لمريم التي شهد لها جميع الأنبياء وقالوا هو ظل هو الكلمة الذي تجسد منك بوحدانية لا ينطق بمثلها مرتفعة أنت بالحقيقة أكثر من عصهر يا ممتلئ نعمة ما هي العصا إلا مريم لأنها مثال بتوليتها حبلت وولدت بغير مبادعة ابن العلي الكلمة الذاتي بصلواتها وشفاعتها افتح لنا يا ربي باب الكنيسة أسألك يا والدة الليلة اجعلي أبواب الكنائس مفتوحة للمؤمنين أن سألوها أن تطلب عنا عند حبيبها ليغفر لنا دعيتي يا مريم العذراء الزهراء المقدسة التي للبخور التي طلعت وأظهرت من أصل رؤساء الآباء والأنبياء مثل عصا هارون الكاهن أظهرت وأوثقت ثمرا لأنك ولدت الكلمة بغير زرع بشر وبتوليتك بغير فساد فلهذا نمجدك كوالدة ليلى اسألي ابنك ليغفر لنا أمنا يا عذراء يا أم المسيح يلي فيك دايما بيحلو المديح أمنا يا عذراء يا أم المسيح يلي فيك دايما بيحلو المديح قلوبنا بتحبك حب ملوش مثيل عايزين نفضل جنبك ونقول تراتيل أمنا يا عذراء يا أم المسيح يلي فيك دايما بيحلو المديح بتسد احتياجنا وتفيدي كمان وفي زحمة حياتنا تدينا الأمان أمنا يا عذراء
يا أم المسيح يلي فيك دايما بيحلو المديح، يا جمال مشارك حب حنان رعايا، يا هنان أبو مامتك يا فخر البرايا، أمنا يا عذرا يا أم المسيح يلي فيك دايما بيحلو المديح، منك زاد إيماننا بزيارتك بيوتنا، من يوم في جمايلك يا قمر في حياتنا، أمنا يا عذرا يا أم المسيح يلي فيك دايما بيحلو المديح، فرحت قلوبنا لما شفنا نورك، يلا يا عذرا اللي ده وحشنا ظهورك، أمنا يا عذرا يا أم المسيح يلي فيك دايما بيحلو المديح، أمنا يا عذرا يا أم المسيح يلي فيك دايما بيحلو المديح. سلام لك يا أيتها العذراء الملكة الحقيقية الحق عني السلام لفاخر جنسنا وعلتي لنا نسألك اذكرينا أيتها الشفيع المؤتمنة أمام ربنا يسوع المسيح، ليغفر لنا خطايانا زينة مريم في السماوات العلوية، عن يمين حبيبي تطلب منه عنا، كما قال داود في المزمور، قامت الملكة عن يمينك أيها الملك، سليمان دعا في نشيد لا نشيد، وقال أختي وصديقتي مدينة الحقيقية أورشليم، لأنه أعطى علم عنها بأسماء كثيرة عليا، قائلا اخرجي من بستانك أيتها العنبر المختار، سلام لك أيتها العذراء الملكة الحقيقية الحقانية، سلام لفخر جنسنا ولدت لنا عمانوئيل، نسألك اذكرينا أيتها الشفيع المؤتمنة أمام ربنا يسوع المسيح، ليغفر لنا خطايانا. يا مريم البكرين
فوقتي شمس والقمر وكل نجم بأفلا السماء سرى وكل نجم بأفلاك السماء سرى. كل الطغمات السمعية ينطق بطباوية لأنك أنت السماء الثانية الكائن على الأرض. باب المشارق هو مريم العذراء الخضر الطاهر الذي للختان الناقي تطلع على من السماء فلم يجد من يشبك أرسل وحده أتى وتجسد منك تكلم بكرامات من أجلك يا مدينة الله لأنك أنت مسكن جميع الفرحين. كل ملوك الأرض يسيرون في نورك والأمم في ضيائك يا مريم أم الله. تطوي بالجميع الأجيال ونحن نسجد للذي ولدت ونزيد علوا. تطلع الأب من السماء فلم يجد من يشبك أرسل وحده أتى وتجسد منك. أنت هي السحابة الخفيفة التي دلتنا على مطار استعلان الإله الواحد. الآن صنعك والروح القدس حل عليك وقوة العالي ظللتك يا مريم لأنك ولدت الكلمة الحقيقي ابن الأبد الدائم إلى الأبد أتى وانقذنا من خطايانا. تطلع الأب من السماء فلم يجد من يشبك أرسل وحده أتى وتجسد منك. عظيمة هي الكرامة التي استحققت يا غبريال الملك المبشر ووجهك يتلالى فرحان. أعلنت لنا ميلاد الله الذي أتى إلينا وبشرت مريم العذراء غير الدانسة.
قائلان فراحي ممتليان أعمار، رب معك لأنك وجدت نعمة، والروح القدس يحل عليك، وقوة العلي تظللك يا مريم تلدين القدس مخلص العالم كله. تطلع الأب من السماء فلم يجد من يشبهك، أرسل وحده، أتى وتجسد منك، عيد بتولي يدعو لسن اليوم لكي نمدح والدة الإله مريم. من أجل الذي ولد لنا في مدينة داود مخلصنا يسوع والمسيح الرب. تعالوا يا جميع الشعوب لنطوبها، لأنها صارت أما وعذراء معا. سلام لك أيتها العذراء النقية عديمة الفساد، التي كلمة لام أتى وتجسد منك. السلام للإناء الذي بغير عيب المختار، الذي لبتولياتك الحقيقية الكاملة. السلام للفردوس الناطق للمسيح، الذي صار آدم الثاني من أجل آدم الإنسان الأول. سلام لمعمل الاتحاد غير المفترق، الذي للطبيعة التي آتت معا إلى موضع واحد بغير اختلاط. السلام للخدر المزين بكل نوع، الذي للختن الحقيقي الذي اتحد بالبشرية. السلام للعلق النفسية التي الطبيعية ونار لاهوته لم تحرق شيئا منا. السلام للعبد والأم العذراء والسماء، التي حملت جسديا الذي على الشروب. بهذا نفرح ونرتل مع الملائكة القديسين بتليل قائلين المجد لله في الأعالي وعلى الأرض السلام، وبالناس المسر، لأنه سر بك الذي له المجد للأبد. تطلع الأب من السماء فلم يجد من يشبك، أرسل وحده، أتى وتجسد منك،
عظيمة هي كرامة مريم أكثر من جميع القديس اللي أنا استحقت أن تقبل إلي الله الكلمة. من تخاف الملائكة حملته مريم العذراء في بطنها، هي أرفع من الشيروبيم وأجل من السرافيم، لأن صارت هيكلا للواحد من الثالوث. هذه هي أورشليم مدينة لنا وفرح جميع القديسين كائن فيها. تطلع على من السماء فلم يجد من يشبك، أرسل واحده أتى وتجسد منك. جليل الأمم الجالسون في الظلمة وظلال الموت، أشرق عليهم النور العظيم. الله المستريح في قديسي تجسد من العذراء لأجل خلاصنا. تعالوا انظروا وتعجبوا، يسبحوا ويهللوا بابتهاج لهذا السر الذي ظهر لنا، لأن غير المتجسد تجسد والكلمة تجسم، وغير المبتدئ ابتدى وغير الزمن صار زمنيا، غير المدرك لمسوا، وغير المرير ابن الله الحي صار بشريا بالحقيقة. يسوع المسيح هو هو أمسا واليوم وإلى الأبد، أكنوم واحد نسجد له ونمجده. تطلع على من السماء فلم يجد من يشبك، أرسل واحده أتى وتجسد منكِ.